صيف المنية قاطع الأعمال، لا ملجأ من وقعة البتال. ما أعظم المنعات والنبأ الذي قد ذاع في رجب على الأقطار. نقل النعاة ظهيرة نعيا ألم، يا هول ما نقلوا من الأخبار. نعي الإمام أبي محمد العلم أجرى دموع نواظر المدرار. نعي الهمام أبي محمد العلم أذكى قلوب أحبة أخيار. تبكي عيون المسلمين لفقده والدمع مثل سحائب الأمطار. تبكي السماء وأختها ومنابر ودفاتر ومحابر الأحبار. تبكي المساجد والمعاهد والقلم وحروف علم الشرع في الأسطار. تبكي الخطابة والمواعظ والسرى وخطى سبيل الله في الأسفار. يبكي المسجل والمكبر والقرى للنمل والحيتان في الأنهار. تبكي البلاد وأهلها وبلاد ناس عانود تبكي مثل عين جاري. قتلوا ومن قتلوا بظلم ويحهم قطع الإله دوابر الأشرار. لم يقتلوا رجلا ولكن أمة لا أخطأتهم صاعق الأخطار. قد أزهقوا روح الشهيد ببغيهم ويل لهم من نار. لهفي على جسد بكسمى يوسف لهفي على المصباح ذي الأنوار. كم كان صبارا على دعوى الورى للحق في الإعلان والإصرار. كم كان مشاء إلى صلح إذا ثار العدا في البدو والأمصار. كم كان بناء بأمجاد على طول البلاد وعرضها الأشبار. كم كان معوانا لطلاب الحكم في مسجد أو معهد أو دار. كم كان أمارا بمعروف كم كان للنكران ذا إنكار. كم كان يسعى للوصول لوحدة متوددا للباغي والأنصار. كم كان يزهد في الدنا وبريقها ويعف عند تقاسم الأثمار. يحظى برحلة حجة فاستهامه يهدي إلى ذي الدغل والدثآر. متأبط سفرا على حالاته ومواظب بقراءة الأسفار. ومحافظ للوقت يبذل جهده في نشر دين الله في الأقطار. نهم بتفسير القرآن وكشفه لله دربك فارس الآثار. متواضع شهم جريء لم يخف في الله لومة لائم غدار. متنسك بر بأم أنجبت وبوالد والنسل ثم الجار. حسن المشورة ذو تجارب جمة فضل فهيم سابر الأغوار. وشدات علم أم نحو بحوره عطشا وعاد الجمع بالأوطار. ومن العجائب أن قرى جزء النبأ في مجلس للقات والسيجار. فضباط جيش تعجبوا واستهزأوا والشيخ لم يعبأ بهزء جار. فمضى أولئك بمضعهم وضجيجهم والشيخ ماضي العزم في إصرار. فازدان مجلسهم بآخر عهده بحوامل لمصاحف ووقار. ومن العجائب أن على فوق الدرج في ثكنة لمدرب كفار. فتصايح المتدربون وعنفوا قالوا انزلا من منبر الزآر. فتأخر الرخصي على عاداته والشيخ يخطبهم على استمرار. فأراحه يوما فقالوا شيخنا بالله ذكرنا وتلك الدار. يا آل يوسف فاصبروا وتصبروا بنبينا المختار. وتصبروا بمصاب عثمان ومن لله هاجر إخوة الأنصار. ولنصبرن ولنحتصب ولندعون ربا رحيما غافر الأوزار.